يا مرحبا بكم يا أصدقائي الغاليين. توقفنا في الفيديو الماضي عند قصتي مع بتول. بتول تلك الفتاة التي أحببتها لمدة 3 أعوام وبحثت عنها لمدة عامين، ولكن بدون فائدة. هل تعلمون شيئا؟ لو كانت هذه القصة حدثت مع أحد غيري كان سيجد حبيبته بكل سهولة. هل تعلمون كيف؟ جميع التلاميذ في ذلك الوقت كانوا يقفون أمام مدارس البنات عند نهاية الدوام، وحينها كان سيصدفها أو سيصدف زميلة لها ويسألها عنها. أما أنا فلم أكن كذلك. كنت من المنزل إلى المدرسة، ومن المدرسة إلى المنزل. لم أقف في حياتي كلها أمام مدارس البنات، حتى أنه في أحدى المرات قامت فتاة بمغازلتي. مغازلتي، تلطيشي، معاكستي، سموها كما تشاءون. عندها نظرت لها هكذا فاحمر وجهها وخجلت ومشت، ومشيت أنا، ولكن ندمت فيما بعد. أما عن بتول فبعد طول السؤال سمعت أخيرا أنها تدرس في مدرسة اسمها المدرسة الشرعية، وهي مدرسة مهتمة بالتعاليم الدينية. هذا آخر ما سمعته عنها، ولم أبحث بعدها عنها، وانتهى الأمر. ومضت الأيام وكبرت أنا ودخلت في الصف التاسع. إذا كنتم لا تعلمون فإن مرحلة الصف التاسع هي مرحلة بداية سن المراهقة، تلك المرحلة التي انقلبت فيها حياتي كلها رأسا على عقب من جميع النواحي. تلك المرحلة التي لعبت فيها رياضة كمال الأجسام وأصبح لي عضلات جميلة. تلك المرحلة التي تعمقت فيها بالدين حتى كدت أن أصبح شيخا. تلك المرحلة التي أبحرت فيها بعالم الشعر وتعمقت أكثر وأكثر. تلك المرحلة التي التقيت فيها بميس، تلك الطفلة التي أحببتها في صفوف الابتدائية. كيف التقيت بها؟ كان لي صديق يدرس معي في الصف التاسع، قال لي أنه معجب بفتاة أنا كنت أعرفها منذ زمن طويل، فقلت له ذكرني بها، فقال لي تلك الفتاة التي كانت تجلس مع ميس في ذات المقعد عندما كنا في الابتدائية. ميس؟ من ميس؟ كنت قد نسيتها في ذلك الوقت. فقال لي لا بأس، تعال معي اليوم عند انتهاء الدوام لنذهب ونراهما من بعيد، ومن المؤكد أنك ستتذكرها. فقلت له حسنا. وبالفعل بعد انتهاء الدوام ذهبنا وانتظرنا ورأيناهما. عندما مرت ميس من أمامي شممت رائحة الطفولة. شعرت أن قلبي بدأ يحضر نفسه ليستقبل ضيفا عظيما. قال لي صاحبي: هل تذكرتها؟ قلت له نعم، تذكرت كلاهما. ورجعت إلى المنزل وأنا أفكر بها. وفي اليوم التالي ذهبت إلى ذات المكان وانتظرتها ورأيتها، وبدأ قلبي يخفق من جديد. يا إلهي، كانت ما أجملها. من وقتها أحببت أيام الدوام وكرهت أيام العطل. كل يوم كنت أنتظرها إلى أن تمر من أمامي، وعندما تمر يذوب قلبي بها. أصبحت أعشق يوم الأحد لأنه كان بداية الأسبوع وكان أول يوم في الدوام، وأصبحت أكره يوم الخميس لأنه كان نهاية الأسبوع وكان نهاية الدوام، وكنت مضطرا لأن أحتمل يوم الجمعة والسبت بدون أن أراها. بدأت أفكر بخطة تجعلني قريبا منها حتى في أيام العطل، وبعد طول التفكير وصلت إلى الفكرة المناسبة، وهي أني سأقوم باللحاق بها
إلى أن تصل إلى بيتها حتى أعرف مكان سكنها. وبالفعل لحقت بها وعرفت مكان سكنها، وكانت الصدمة أنها كانت جارتي في البناية المجاورة، جارتي كل هذه المدة وأنا لا أعلم. هذه سلبيات أن تكون دائما في المنزل. المهم، هنا بدأت أراها مرتين في اليوم، مرة وهي ذاهبة إلى المدرسة، ومرة وهي عائدة إلى بيتها. أصبحت كل يوم أتأخر على مدرستي لأني كنت أنتظرها إلى أن تذهب إلى الدوام، وهي أصلحها الله كانت تذهب إلى مدرستها 8:08 إلا 5 دقائق، وكما تعلمون الدوام يبدأ 8:08، يعني كان علي أن أقطع مسافة طويلة خلال 5 دقائق، وبالطبع لن أستطيع قطعها، ولهذا كنت أتأخر كل يوم. وفي كل يوم صباح يتم ضربي على كفاي بعصات جميلة يعشقها قلبكم. مرة يتم ضربي من المدير، مرة من الأستاذ، مرة من الموجهين، ولكن لا يهم، كان ذلك كله في سبيل أن أراها في الصباح، فلا بأس. تزامن عشقي لميس مع بداية الحرب في سوريا، وهنا بدأت أخاف عليها كثيرا، ومن شدة خوفي عليها كتبت لها قصيدة قلت فيها: سبحان من خلق الجمال جميعه، في ميس عمري إنها تذهلني، وحين أراها ينار الكون، وعقدة حاجبها تسحقني. أسأل نفسي: هل هي بشر؟ هذا سؤال لا يلهى عني. أم هي طير فتان وإذا تعبت تسكنني؟ أشهد أن لا أمان لها، أمنحها قلبي فتطعنني، بنظرة حزن قاتلة وبكثر الشوق تفجرني. والله أشتاق إليك ونار الشوق تحرقني، والله أخاف عليك من طلقة طائش منجني، فإنا كما تعلمين بحرب بين الشعب وبين الأمن، وأرجو الله ببعد الإصابة عنك وعن أهلينا، فإني أفضل موتا بشهادة على الموت فوق السرير أغني. كتبت لأجل ميس الكثير من القصائد، وقصتي معها طويلة سأكملها لكم في الفيديو القادم. هذا كان كل شيء اليوم، إلى اللقاء. الحب لا بينشرى ولا بينطلب، والوصل بعد العتب مجاملة.